OK، حيت مشى ال live، سمحي. OK، انا معك، انا معك. قلت لك صافي، ملي وصلتني الورقة ديال المحكمة عرفت راسي شنو كيتسناني، وعرفت بزاف د الحوايج في ديك اللحظه. وكان حنا كان عندنا نفس ال iCloud، فانا طلع لي انه مقطع البي وجاي قبل من الموعد ديال المحكمة بيومين. OK، ما نكذبش عليك، انا ماما قليل الصحه، ماما واحد الانسان اللي ما نشكرهاش لك، انا ما بعرفتش، ما طلعش باش نشكر والديا ولا نشكر شي حد. انا ماما مريضه، ماما عندها سرطان، صحتها الله يشافيها. صحتها على قد الحال بزاف كاع. وصافي عرفت راسي انني انا لا بقيت جالسة تما غادي نهد والديا، وهذاك الانسان غادي يجي غادي يبهدلني، لا انا لا وليداتي. فكرت وخديت القرار راسي وقررت انني غنهز وليداتي وغنمشي عند راجلي، وهزيت وليداتي ومشيت عند راجلي بلا خبارو، ما عرفنيش انني جايه. يعني حيت كلشي كيقول لك قال السيد جيتي بلا خبار، وانت اكدت. بلا خبارو. انا شوف اخويا، راه انا كنقول لك راه كاين ربي فوق منا، راه غنديو غير شبر في الارض. انا راه ما سوقش هاد الناس كاملين اللي كيغنيو وشي كيطبل وشي كيزغرت، انا راه ما كيهمونيش. لا. انا قلت لك اللي طلعني ماد وجهي، طلعتني كرامتي، وعلى كرامتي غادي غنبقى نحارب حتى الدقيقة الاخيره. وانا عارفه راسي انا راني نيتي صقعه، وراه اللي تبعتو كنتبعو كلبه كحله. علاش؟ حيت قلبي مزيان، حيت نيتي مزيانه، وربي سبحان الله العظيم. لا، وان شاء الله لا ماشي كلبه كحلة، غتكوني كلبه بيضاء ولا اسمع، خليني نكمل. الولاد وعندكم الدم. هادشي بغيت. راه الناس عجب وسمحنا لهم، يعني راه من الصفات ديال المؤمن. هادشي اللي كاين، لانه خليني نكمل لك. صعيبة صعيبه، كملي كملي كملي. من حسن الحظ لقيت بسعيد، الانسان اللي انا كنت كنضايفو في داري ما مرة ما جوج ما ثلاثه. هو الصديق ديالي طلع معايا ال live البارح. هاد الصديق ديالو اللي اصلا ما كانش صديق قديم، صديق غير جديد، وراجلي هو اللي خدمو، راجلي خدمو في الشركة ديال ال truck. الو؟ كتسمعيني؟ الو، كنسمعك، oui. راجلي هو اللي خدمو في الشركة ديال ال truck. من بعد جات واحد الوحدة صاحبته، جات عندي وجابت لي cadeau، شكرا حيت راجلك خدم راجلي، وضايفتهم ولاو جاو عندي شي ثلاثة د المرات ام اربعه. فيما كيجيو كان ما نقولش لك ما كنقصرش. هذوك الناس نهار كيجيو عندي لداري كيشوفوا فاطمة الزهراء في احسن حله وبيتها نقي ودارها زوينة وطيبة ومقاده، يعني الناس ما كيشوفوش الحياة كيفاش واحد كيعيشها. انت دابا لا جاو عندك ضيافة اش غيشوفوا؟ راه غيشوفوا غير الحاجة الزوينه، راك كتبين غير الزوين. ممكن نطلع سعيد، يقدر يكون. لا لا لا، ماشي دابا، لا لا لا، ممكن، ولكن خليني تنكمل هضرتي، الله يعطيك الخير. ها باش يكون فهمتي، باش نوصلوا. لا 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 لا، شوف شوف، غنقول لك، شوف، انا ماشي ضد تطلع اي واحد، ولكن انا غتخليني نكمل واحد، قربت نكمل، وديك الساعة طلع سعيد وطلع حتى 20 من سعيد، OK. لا لا لا، عليكم باش فهمتي يكون واحد النقاش، ولكن انا مغربية قحه، راه انا اللي ما لقيت حتى شي واحد. انا راه كرايه ما عنديش باش نخلصو دابا، انا راه كرا دابا حاليا قسما بالله ما عندي باش نخلصو. علاش؟ حيت هاد الشهر كامل داز عليا خايب، كله محكمة ومرضت فيه. نسولك سؤال، نسولك سؤال. خليني نكمل، خليني نكمل. ولادي ما كاينش اللي كيدق الباب، وما كاينش اللي عمر شي حد ما سول على ولادي ولا قال لي دوك الولاد واش واكلين ولا ما واكلينش. ماشي هذا هو موضوعنا، خليني نكمل لك. تلاقيت بسعيد، قلت له خويا امن عليا الله يعطيك الخير، شوف اخويا صاحبك راه صيفط لي ورقة ديال الطلاق، ها العار اخويا الا ما امن عليا، انا راه بغيت نمشي عنده، بغيت نشوف شنو كاين. قال لي صافي. ركبنا في الطيارة وصلنا، خديت طاكسي، هو سبق لي، هو والصديقه ديالو سبقوني للدار ديالي اللي كنا ساكنين فيها الاولى، هذيك الدار اللي هي صغيرة بزاف، فيها one bedroom، والاسم ديالي ما محطوش كاع في ال lease، ما حاطنيش انا الزوج ديالي في ال lease، لا انا لا ولادي، حاط راسو بوحدو، حاط انه single، وانا ما معترفش بيا كاع في ديك السكن لحد الان تخرجت منه. لا، هذا السكن ماشي مهم، باش نقول لك راه ماشي فرنسا. خلينا نكمل، خلينا نكمل. الفرحات. لا لا، شي حوايج. غنشرح لك شي حوايج دابا غتعمري بهم راسك، ما عندك ما ديري بهم. واخا، ما عندي ما ندير بهم. حيت الا دار سميتو ما خلص الكرا راه غيديروا eviction، هو مزيانه. ماشي مشكل، ماشي مشكل، خليني نكمل واخا. صافي جا السيد وصلنا، ايوا واش غنقول لك؟ اش غنقول لك، هو تبارك الله طولا وعرضا، راه انا راه صافي، راه لا سعيد ولا صاحبة سعيد قدو عليه. السيد صافي ولا كيغوت، ولا كيغوت والمجرمه كيغوت، جا بحال انهيار عصبي. حيت جي وقفتي. كيغوت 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 صافي. قال لي باغي تصيفط لي ورقة الطلاق بلا علمي، انا غنوريك، انا غنوقف عليك. لا خويا ما كنتش غنوريك. non زعما نوقف مادام جيتي مع الورقة الطلاق، اذا انا بغيت نشوفك face à face وشرح لي علاش جبتي هاد الورقة الطلاق، وكيبقى من حقك يعني كل واحد. خليني شوف نقول لك، OK ماشي مشكل. سعيد يعني بعد شي ساعة الا ربع ديال المحاولة وحنا في البرد برا، بزز باش قرر انه يدخلني للدار انا ولادي، ودخلنا للدار، دخلنا للدار وخرج هو من الدار. بعد ساعة رجع للدار وحليت عليه الباب وقال لي واش انت هبيله، واش انت كتوقعي انني انا غادي نسمح فيك انت، انا راه ما نعيش بلا بك. قلت له OK، سمحت ليه ودوزنا ديك الايام اللي هي شهر 10، هادشي نهار 17 شهر 10. OK صافي. دازت شي سيمانه ويقول لي فاطمة الزهراء خاصك تنزلي في اول طيارة للمغرب. قلت ليه شعيب، قلت ليه انت عارفني انا كنبغيك، وعارفني انا كنموت عليك، وعارفني انا باغا نعيش معاك، انا مرا باغا تعيش معاك. قلت ليه حنا فاش ضريناك، انا بغيت نعيش معاك انا وليداتي، انا اش غيضمن لي انك غتصيفطني للمغرب وانك غادا تحارب معايا، انك تقدر تاديني في المغرب، انا بغيت نبقى مع وليداتي ومع راجلي. ياك انت قلتي لي سمحي لي اسيدي، انا مسامحة ليك، ما طلبت شي حاجة. صبرت اسيدي شهر 10، يعني عشت معاه نهار 17 شهر 10 و11 و12. ايوا سيدي اش غنقول لك، اش غادي نقول لك، هاد الهضرة اللي غنقول غتقدر ما تدخلش راس الناس، ولكن راه دوز عليا فيهم شي تشيطين وشي داكشي ما لا يوصف، لا يوصف. حيد ليا الكارتات، ال crédit carte حيدهم ليا. كانت عنده هو واحد الكارطه ديالو ديال ال food stamp كان عاطيها ليا، خداها ليا. حيد ليا تليفوناتي، كان عندي جوج تليفونات حيدهم ليا. بصراحة صراحة هو اللي شاريهم ليا، انا حتى حاجة ما جايبها من دار بايا، كلشي داك الانسان كنديرو ليا هوايا باش نكونوا واقعيين. حيد ليا كلشي، جردني من كلشي، من هاد الحوايج هادو اللي قلت لكم، الكارطات والتليفون وهذا. خرج من الدار لمدة 15 يوم. انا الحمد لله كان هذيك الساعة بديت كنطيب، كندير الناس ال order، كندير الحلوى، كندير الطياب وكنخيط. هو كان شاري ليا ماكينة من يلاه جيت طلبت وشراها ليا، وانا شريت ماكينة اخرى، جمعت شوية فلوس وشريت واحد الماكينة ديال السورجي وكنت خدامه. صافي وليت كنقول خليه دابا يدير عقلو، يا ربي تهديه، وكنطلب الله وكنقول يا ربي تهديه، ولا كنت حافره ليه على شي حاجة غدا امام الله نبعث يهودية ما نبعثش مسلمة. نتمنى تكون فهمتي، معليش. لا انا كنسمع، انا ما حيت كما قلت لك انا ما عنديش علاقة مع داز جا شهر 12 ويقول لي، جا من وراها ب 15 يوم وطلعنا لواحد الغرفة عندنا في ال résidence كيبكي. heureusement سجلت المحادثة بيني وبينه من حسن الحظ، وعندي بزاف ديال التسجيلات اللي خرجتهم. كيبقى داكشي في المحكمة، يعني داكشي اللي كتعاملي معاه، وانا ظلمتك وانا هادي وانا ما عنديش العقل، واش انا قال لي نقدر نعيش مع فاطمة الزهراء، وسمحت ليه وتكى لي على رجليا وقال لي سمحي لي، سمحت ليه، قلت ماشي مشكل ماشي مشكل، باش ولادي وخويا، هذا قبل ما يكون راجلي راه خويا. يا هو عائلة مشاركين الدم. وخالي العائلة اصلا، هما اصلا هي العائلة بصراحة. هو شنو كيجيني ولد خال جداتي، جداتي اللي هي جداتي ولد خالتها. OK ماشي ولد خالتك من؟ لا ماشي ولد خالتي. OK مزيان التوضيح. OK. صافي. دابا non راه ماشي تكملي دابا، راه هضرنا قبيلة وعاودنا ال live. دابا انا فهمتي، باغي نفهم ونحس واش كاينه شي حاجة اللي غادي تكون ايجابية للطرفين، ياك؟ حيت انا شخصيا اذا كان هذا الشيء ما عندوش واحد لا انت شوف، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك خويا، ما كاينش النتيجة. انا غادي نخرج من هذا السوق لانه انا الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. شوف عرفتي شنو، عرفتي فين وصلتي انت دابا؟ وصلتي لراس الخيط، عرفتي راس الخيط؟ وصلنا راس الخيط. انا قربت نسالي وغادي غادي غادي ندير stop، ديك الساعة غنطلع من ال live وعمركم كنتو غتشوفوني في شي live. هذه كانت اول مرة في حياتي وغتكون اخر مرة في حياتي ان شاء الله باذن الله. سمعتي؟ انا راني شوف نقول لك، كندير ال cake design ومصممه ازياء وكنخرج من يدي العجب. عمرني فكرت نطلع لل social media ولا ندير شي وصفه ولا نبين شنو كندير. OK، هادشي يعني خارج من بالي. قلت لك هذه اول مرة غندير live واخر مرة غندير live. اسمع مزيان اش غادي نقول لك. وصل شهر 12، سمحت ليه، قرب راس العام، مشينا تعرضنا عند السي سعيد هذا، تعرضنا عنده، جينا للدار موراها ب4 ايام، هز حوايجو كاملين من الدار، ما خلاش، ها هز كل شيء من الدار، كل ما يمثل شعيب خداه من الدار. وقبل ما يخرج هو يجي هو، انا كنت جالسه، انا راه باقينا، انا راه ماشي مرا، بالعربية تاع عرفت، نقول لك مدلوله مدلوله، قولوا ما عندهاش العقل، قولوا ما عندهاش العقل. انا كنت صابره على وليداتي وما بغيتش بيتي يتشتت، وما كنظنش كاينه شي مرا كتبغي بيتها يتشتت. ولكن اخويا ربي عمل لي البصيره، ما عندي ما غندير مع هذا الانسان هذا، مع هذا الزوج هذا، ما عندي ما غادي ندير. هادشي قدروا عليا الله. هذاك النهار اللي جمع فيه كل شيء، خرج بالزو برا، هو يرجع. انا حاطه تليفوني فوق الطبلة كانت عندي واحد الساعة في يدي، حاطه تليفون، هو يجي ويدير التليفون طق، حيدو وجا حيد لي الساعة من يدي وخدا لي البلاصة اللي فيها كنحط فيها البسطام، خدا منه واحد شي تخربيق خدا منه. صافي، هذيك هي خرجت السي شعيب، هذيك هي خرجت. من وراها بدا كيصوني ليا، من وراها كيعيط، كصيفط ليا الحب والغرام، شي ديك الخوا الخاوي. مرات كيقول لي وانت مولات العقل. هادشي شوف هذوك الميساجات اللي دوا عليهم داك الولد قبيلة وقال لك جالس في المحكمه، حكا خويا راه عندي، راه خزناهم، غنصيفطهم لك كاملين، راه كاينين. وقاد وهذا السيد هذا غنصيفط ليه المعلومات كاملين. وانا قلدتك، انا قلدتك ومعزت مهمتك عندك. الا داكشي اللي غنصيفط لك انا عطيك ال feu vert، خرج كلشي. شكون انا؟ اه، انا غنعطيك. شوفي. والله شوف كندوي معاك حيت انا والله شوفي، انت كتهضري وانا الدماغ ديالي كيقول يا ربي هاد الناس يتصالحوا بعضياتهم ويكبروا ولادهم، واخا يكون طلاق بيناتهم يربي ولادهم باحسن. انا ما شوفي كنقول لك عندي، انت دابا انت ما كان انا عندي قصص ديال مشاهير ديال غدا نولي كل. انا ماشي الغرض مني هو الناس ملي التجؤوا داكشي، حيت سبحان الله اي حاجة كندخلها كتدوز مزيانه والناس كيتصالحوا. انا ما باغيكش، انا الطلاق راه ماشي مشكل، ابغض الحلال عند الله هو الطلاق. ما لاقش فيا ما هذا راه ماشي طلاق. طلقوا. هذا راه تشتات هذا. لا والله. طلاق هذا الخيال العلمي. ما نظنش انت فرحانة بهذا الشيء وهو ما فرحانش لانه راه في الحبس حاليا، ولكن راك في الحبس، ولكن برا على الحبس راه كيف الحبس راه ما خويا، انا وصلت اخويا النقطة المهمة اللي داير على هذا الفيلم كامل. الاغتصاب، انا وصلت لها. هذه. السيد مشى. من بعد انايا ما نكذبش عليك ما كاينش الفلوس، وليت انا اللي هازه المسؤوليه، انا اللي واكله الدق. السيد مع راسو ماشي مع راسو، ما كاينش في هذا العالم. انا المدرسة ديال ولدي الصغير بعيدة بزاف على الدار ديالي، ووقعوا لي مشاكل في المدرسة ديال ولدي وديما كيعيطوا ليا. وتخيل انه انا ما عنديش l'app ديال اوبر، ما عنديش compte ديال في البنك، ما عنديش والو، ما كنعرفش. ما تقدريش. كنمشي فيه وكنجي فيه، والفليسات اللي كنجمع من الخدمة اللي كنخدم مع لاليات اللي كنطيب عليهم وكنعطيهم ماشي. لا خويا، راه هادشي اللي وقع، راه هادشي اللي وقع، راه دليت تجفف بها الارض انايا. لا ماشي. الخدمه. لا والله خويا، لا، الواقع هذا، الواقع مر هذا. هذه امريكا اللي جيت ليها، هذه امريكا اللي جات لها فاطمة الزهراء. معليش ماشي مشكل. من وراها مشيت انا للمحكمه. صافي انا وصلت صافي. لا ولكن ما تنساش انني عيطت للبوليس جوج مرات فهاد المرات اللي سرقني فيهم، عيطت للبوليس. هاد صافي داك السيد وصلني لواحد الحد خايب بزاف، وصلني لشي حوايج اللي ما شوف شي داكشي اللي كان. هو عمره ما ضربني باش نكونوا واضحين، راه عمره ما حط عليا ايده، ولكن اخويا راه كان كيضربني بواحد العصا اللي ما تبغيها حتى شي مراه. هو هذا باش كان كيضربني، كان كيضربني بهذا وبالمعامله، وقطع لي الماء والضوء. صافي وشرشحني بزاف وهاني في كرامتي و شي حوايج بزاف، ما بغيتش كاع نتعمق. عيطت للبوليس. لا لا. الله، البوليس جوج مرات، سمعتي؟ عيطت للبوليس جوج مرات. ما نقولش لك ولادو، عرفتي واحد النقطة مهمة اللي هي الولاد اللي عمر شي حد ما جبدهم، عمر ما فهمتش انا بقى فيهم داك الراجل ما بقاوش فيهم الولاد. واو. الاولاد اللي كان، اسمع، الاولاد اللي كان، شوف. سمعي مزيان، سمعي مزيان. خصك تفهمي واحد القضيه، الاولاد ما كنتسناش انا الناس اش غيقولوا لي، اولادك وولادو هو، بالعكس ما نتسناش بنادم اش غيقول لي على الولاد هو حاجة ما تنساش، ما عرفتيش دير بلا ما ندويو في هذا الموضوع هذا ديال الناس وديال الاولاد وهادشي. انا بلا ما ندويو باش ما نطولوش في OK دابا لا لا please عافاك خويا، انا قربت نسالي، اصبر. الله يعطيك. لا عطيتيني الحق، عطيتيني الحق باش ندوي، باش ندافع على راسي. الله يعطيك الخير هذا النهار هذا، والله يخلي لك والديك. الله يستر لكم اختي. انا شوفي كما تنقول لك، راه عندي امي وعندي اختي، تنقول لك الله يستر لكم، الله الشيطان اللي بيناتكم. نكمل، خلينا نكمل صافي. من وراها منين انا مشيت للمحكمة كنطالب بالنفقة وبالحضانه. ما تقوليش شي حوايج اللي انت واش فهمتي. دابا انا كندافع، ما تقوليش شي حاجة في ال live اللي ما خصكش تقولي. يا اخويا، خويا انا صفحة بيضاء، ما تخافش عليا. OK ما تخافش عليا بلا ما تنصحني. انا كنقول لك من هذا المنبر ما تنصحنيش. صافي. انا مشيت للمحكمه، كنطالب بالحضانه والنفقة، وجيت للدار ولقيته هو كيدوي، صيفط ليا وقلت له خويا رانا مشيت اخويا للمحكمة، راه كنطالب بالحضانه والنفقة. قال لي لا ما تقوليهاش، ماشي فاطمة الزهراء اللي ديرها. قلت ليه مشيت شعيب، قلت ليه انت شعيب لعبتي بيا، قلت ليه انا ما فهمتكش اصلا، واش باغيني واش ما باغينيش، راه ما بقيت فاهمه والو اخويا. قلت ليه انا كنعيش، قلت ليه انا كنعيش مأدبة. قلت ليه عذبتيني، قلت ليه، وقلت ليه هو جميع انواع التعذيب دوزتيهم عليا الا العصا اللي ما كنتش كناكلها، ولكن راه شي تعذيب راه بزاف. وكاين مشكل. جا وقت المحكمة، جا هو للدار ب4 ايام قبل، ب4 ايام قبل، باقا عاقلة هذيك 4 ايام مرسوخه ليا هنا. جا سيدي للدار، النهار الاول مشى تكسا، دخل Nordstrom وتكسا، وما نقولش لك ما شاء الله الحوايج اللي شرا. المهم الا ما كانش لابس غادي يكون ديك النهار، بلا ما ندوي على التفاصيل. المهم مشات تكسا واعره، كان عيد ميلاد ديالو. وعرفتي الدراري ما سولنيش على الدراري واشنو، واش الدراري لابسين، واش عندهم ما ياكلوا، واشنو كيديروا في المدرسة. عمرو ما حط رجلو في المدرسة، عمرو ما عرف واش هو عنده اصلا ولاد. عمر دوك الدراري معاه كيشوفهم بحال شاف عفريت، غير كيشوف ولادو بحال شاف جن. عرفتي الدراري اللي كندوي عليهم قداش في ذاك الوقت، واحد عنده 3 سنين، واحد عنده 5 سنين ونص. هادو هما الدراري اللي كندوي عليهم، هادو هما الدراري اللي انا كندوي عليهم. ما كندويش على دراري كبار، على الدراري الصغار محتاجين باهم. مشى هذاك النهار سهر مع راسو، جا حتى لواحد الوقت اللي هو متاخر بزاف. نهار الحد، خليني انا ساليت، انا قربت اخويا والله، please عطيني شوية الوقت. نهار الحد دابا والله شوفي، دابا نقول لك واحد القضية باش نكون انا بغيت ندخل بخيط بيض. OK فهميني مزيان. كيفاش تدخل بخيط بيض وانت ما فاهمش؟ دابا بلاتي، دابا اسمعيني بخيط بيض، لانه مادام هضر صاحبه وداك الشيء، عطيتك الفرصة باش تهضري. انا في اخر المطاف ما يمكن لي نحكم لا عليك لا عليه، غير باش نكون انا عنصر محايد. انا je préfère مثلا عندك شي حاجة ما تقولي مثلا، ولا كتظني بانه نقدر نكون واحد فال الخير عليكم بجوج، كنتمنى مثلا نهضروا في privé، حتى في مصلحتك انت. ما بغيتكش تخرجي كلشي مثلا في ال live، لانه انا واش فهمتي اش بغيت نقول لك؟ انا اسمعيني، انت كتبقاي عندك اولاد وكتبقاي مغربية وبنت بلادي وبتزز عليا هذاك الشيء اللي كنقول لك، واش فهمتي؟ يعني كاينين شي حوايج حتى الا تقدري تدخلي فيهم نحيدو من ال live، لانه فاش تواصلوا معايا الناس، اذا بغيت نسمع الطرف الثاني ومن حقك. لان الاخت اللي طلعت من المغرب وقالت لي لا خصها حتى هي تهضر، قلت لها انا راه ماشي ولا بدات تهضر، حيت ماشي انا. لا اخويا الله يرضي عليك، شوف انا فهمتك، انا فهمت المغزى. فهمتي؟ حيت ما نبغيش لك انت. لا اخويا، اسمح لي، راه خويا راه الناس راه خرجوا، راه انا راه ام، راه الناس عرفتي اش داروا، واش عرفتي؟ راه بزاف الزوجه، وراك انت براسك حطيتي هو الزوجة ديالو دخلته للحبس وطا. لا. انت بغيتي واحد الانسانه. لا اسمح لي، اسمح لي، لا انا خصني نشرح لك باش انت تفهم. دابا انا مادام طلعتي، اذا حيت انا ملي درت ال live البارح وكتبت السيد جا عندك، انا كعاوتاني فهمتي، اعتبرني journaliste، اعتبرني influenceur، وين جا عندي. ولكن دابا ملي طلعتي انت. OK، يعني راني هضرت مع الطرف الثاني وهاد الزوجة هي اللي هضرات وداك. انا ما حيت ما كنتيش انت، ها انت دابا هضرتي، ولكن المشكل دابا اللي لقيت هو هما تيقولوا انت كتقولي، ولكن الا قلت لك واحد القضية غتضحكي عليها. اقسم لك بالله اختي، واعتبريني خوك ولا whatever، اقسم لك بالله الى المشكل ديالكم هذا اللي كتهضري لي عليه ولا اللي قالوا لي ثاني، والله ما كيتطلب هاد التشرشيمه اللي وصلتوا لها، اقسم لك بالله. لا لا بلاتي، لا باش نشرح لك خويا. انا راه نهار خويا مشيت للمحكمة، راه ما مشيتش خويا قلت لهم راه هذا السيد اغتصبني، الله يتقف لساني الا قلتها، ما قلتهاش اخويا. انا غنشرح لك شنو وقع، انا غنشرح لك كيفاش انا اصلا ما فهمتش، انا براسي ما فهمتش. انا غادي نخرج no هاد البلاصة. شوفي، كاين شي حوايج الا قلتيهم ودابا بالعاطفه غتقولي شي، ما بغيتش انا. لا غندوي، لا غادي ندوي. شوف اخويا، لا ما اسمع، مادام انت عطيتيني الفرصة فاش غادي ندوي، انا غادي نشرح كل شيء باش ما نخلي حتى واحد تالف. ماشي انت دابا تسوي، دابا انت سمعي لي، سمعيني مزيان، الله يرحم لك الوالدين. امين. الله يرحم لك. شوفي، راه كنشوف فيك كانسان، ما كنشوفش كعدو، حيت انا ما كنعرفش اشنو واقع. تنقول لك من الجانب الانساني، وطولت في هذه البلاد، كاين شي حوايج، سمعيني مزيان، كاين شي حوايج الا قلتيهم ياك ولا وعاوتاني تراجعتي فيهم، فهمتي؟ so بالنسبة لي انا هذه القضية انا ما تنصحني. شوف اخويا please، بلا ما تنصحني، خليني وراه يمكن ننصحك، حيت لا ما تنصحني، لا خير فيك. شوف نقول لك نصحتيني، المسلمين ما كيتناصحوش. خلي ياك اسمع، انا يا ريت لو خليتيني غير كملت لك. راه ما عنديش مشكل تكملي، راه مصلوح لي. لا ما لا خليني نكمل. دابا سيدي، انا في هذيك 4 ايام اللي الاستاذ جا فيها للدار، جلست النهار الاول اللي هو السبت، النهار الثاني ما شفتوش النهار كامل، ما جا حتى الليل، ونهار الثالث اللي هو نهار الاثنين ما شفتوش النهار كامل، ما جا حتى الليل، وجا نهار الاثنين، جا نهار الثالث اللي هو الموعد ديال المحكمة. OK. مشيت اخويا للمحكمة باش غادي اول مرة غنمشي للمحكمة على حساب النفقة والحضانه. ملي مشيت لقيت واحد، لقيته بعدا هو ما عرفتوش انايا، ما عرفتش انا راجلي واش هذا راجلي بعدا اصلا، واش هذا هو اللي كان معايا في الدار، واحد اخر، معليش ماشي مشكل. لقيت المحامي اللي انا عطاتو ليا الدولة، كنت عمرني ما شفتو، اول مرة غنشوف داك المحامي، وما عنديش الترجمة، وانا باقا اللغة ديالي صفر، ما كنعرفش. وقف الراجل ديالي وسمعت راجلي كيدوي. الكلمة اللي فهمت من راجلي قال لهم انا مرتي كنبغيها، يعني الهضرة هذه اللي تقدر ايوا مفهومه شوية، اما الهدوء امريكاني راه ما تفهموش. انا كنبغي مرتي، ومرتي هزت ولادي وهربتهم ليا للمغرب، وانا كنقول لها please ردي ليا ولادي، ما بغاش ترد ليا ولادي. وينقذ المحامي ديالي ويقول لهم انا كنطالب بتاجيل هذه الجلسة بحكم ان البنت ما عندهاش ترجمه، وانا اول مرة كنشوفها كنطالب بتاجيل الجلسة. واجلوا لي الجلسة نهار 14، ما عقلتش النهار، شهر 4، نهار ما عقلتش عليه بالضبط. OK، يعني ماشي تلغات، تاجلت، حيت واحد الانسان قال لك حكا راه تلغات، لا ما كايناش هاد الهضرة، الجلسة تاجلت صافي. جيت فين غنخرج، خرجت ويقول لي المحامي ضروري خصك تمشي معايا للمكتب. مشيت معاه، عرف والو، ما عارف عليك حتى حاجة. تلاقيت به في المكتب ديالو، ساليت ومشيت خديت وليداتي ودخلت للدار. عرفتي الدخلة اللي غندخل للدار، خديت الدقة القاديه اللي عمرني ما غنسى داك النهار. تخيل معايا كنلقى هنا في الدار الحوايج اللي كنت لابسه انايا، مشيت بهم المحكمة، هما اللي بقيت كنكسب. اللي خدا ليا دوك الالات ديال الحلوى، حيت انا كنت كندير cake design، دخلت وقريت ال cake design وبديت كنخدم للناس الحلويات، وشريت واحد الماكينة ديال الخياطة ديال السورجي، وهو كان وحده شاريها ليا، شطب كلشي هزو، حتى هذيك اللي كنحسن بها لولادي شعرهم، كرم الله وجهك، حيت انا اللي كنحسن للدراري من نهار جيت الميريكان، عمرو ما هزوا ولادو قدام شي بلاصة، انا وليت انا الكوافوره وانا كلشي. هذيك اللي هز كلشي، السوشوار ديالي داه ليا، ما خلى ليا حتى حاجة في الدار، جاني انهيار عصبي. عرفتي شنو؟ ما حسيتش براسي اش كندير ديك اللحظة، الظلم هو هذا كنعيشين فيه وكنشوفوه. بديت كنغوت، عيطت على جاراتي، دخلوا جاراتي، عيطنا على البوليس، جاو البوليس شافوا داك الشيء. انا. اللي كنا فيها، هاد التسجيل تحط تقدم. قال ليها الدار داري والمراة مراتي والمواعن مواعني. كتقول ليه كان امرك باش ترد داك الشيء، كيقول لها قلت لك المراة مراتي والدار داري وداك الشيء ديالي. ويقول لها وسيروا للمحكمة. انا هاد البوليسيه رجعت عندي وعطاتني واحد الكارت وقالت لي غدا تصبحي في المحكمة. مشيت اخويا للمحكمة، انا غادا للمحكمة ما غادا على حتى شي حاجة، غادا على قبل الظلم اللي انا تعرضت ليه، لا انا لا ولادي، حيت ولادي انا ولادي تضرروا اكثر مني. انا راني قاده نوقف، قاده نتخطى هذا الشيء بجهد الله، ماشي انا الاولى ولا انا الاخرى، راه الاف ديال الناس وقعوا لهم مشاكل، سواء عيالات سواء رجال. راه الحياة هذه، واللي ما خرج من الدنيا ما خرج من عقيبها. راه حتى حد ما perfect، حتى حد ما صافي راه كامل مكمول. لا كمال. دخلت اخويا المحكمة، دخلوني اخويا لواحد المكتب، حتى كنلقى راسي في دوامه اخرى وفي عالم اخر وفي زينوجيم، وليت كنقول انا جداني. كبر عليك الماتش هاد اشو شداني. خليني نكمل لك. دخلوني خداني واحد البوليس وداني لواحد المكتب. عرفتي المكتب فيه واحد الناس الله عمر، هذا واحد الشاب ما نقولش لك، والاداب والظرافه، وبغيتي قهوة بغيتي ما، وجلست وهذا الله عمر هذا الحق يتقال. وانا وحده محقوره ما عندها لا خو لا خت لا حنين لا رحيم لا حتى حد في هذه الارض السعيدة، ما لقيتش اللي يعتقني، ونفسي خايبة. كون كنت شي وحده اللي هذا تقدر تسعى، please عاونوني عافاكم تساهموا ليا، ما كنسعاش ما كنطلبش، نفسي خايبة. كنقول لا انا قاده نخدم، لا غادي نديرها بدراعي، لا غادي، لا انا ما نطلبش، لا انا غادي ندير غنفعل لراسي، وكلشي درتو لراسي. صافي دخلت، بداو كيسولوني، بداو معايا باول حاجة وقتاش جا، شنو كان لابس، فين دخل، ومني خرج. انا كنجاوب بصراحة، جاوبت على كلشي، بقيت غاده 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 غاده، وصلنا لهاد النقطة هادي اللي هي الاغتصاب. سولني واش هاد السيد قرب منك؟ قرب مني. كنتي باغا؟ لا ما كنتش باغا، كنقولها ما كنتش باغا، ما كنتش باغا، ما كنتش باغا، حيت هذاك السيد تكرفص عليا بزاف، تعدى عليا. والنهار اللي هو اصلا هذاك الليلة الاخرى، عرفتي اش قال لي؟ هذا ما غنساش، هذا غدا معايا للقبر. قال لي شوفي، قال لي شتي، قال لي ديالي، شدني من هنا، قال لي انت ديالي وندير فيك اللي بغيت وقت ما بغيت، وغنطلقك وغنطلقك، وراك كتبقاي حلال ديالي، وخا نطلقك غنبقى نجيلك. هادي راه تسطي، هادي راه تسطي، راه هربوا لي انا، السيد راه مسطي، وبالعربيه تاع عرب، السيد راه ماشي طبيعي، راه والله ما طبيعي. راه هادشي انا اللي كيخليني كنتاسف ليه انه ماشي طبيعي. انا هادشي هذا عاودت في المحكمة، لان اصلا هما وقت مكتب ماشي بوليس. تخيل لقيت راسي في واحد الحريره، في واحد الدوامة ربي هو اللي عالم بها. وهذه ماشي المشكل، ماشي ديالك بزاف بزاف اللي هضرت معاهم وقع نفس المشكل، وكيقول لك ندم، حيت هادو كيقلبوا على هاد المشاكل باش كيكبروا. تخيل معايا انا كنقول لهم انا راه تسرقت، انا راه حيد ليا كلشي، ما بقاوش كيدويو معايا على داكشي اللي انا مشى ليا، ولا انا كنقول لهم انا راه وقع ليا والو داكشي. يقول لك الشيك ديالك غيجيبوا لك ديك النقطة اللي انت اصلا ما فيها والو وكيحجبوها. عرفتي كنقول البوليس امتى غناخذ اخويا ماكني؟ حد ما كيجاوبني على هذه الكلمة. انا ديك الساعة وليت كنفكر باش نعيش انا ولادي، واللي بغيت نردوا ليا ماكني وشغلي، فهمتي؟ هادشي اللي وقع لي اخويا باختصار. وشعيب الجريمة ديالو ماشي جريمة اغتصاب فقط، عنده ثلاثة ديال الجرائم، ثلاثة ديال الجرائم. وهاد الناس هادو اللي ناضو كيدويو عليه انا راه عارفه صحابو وحاسباهم. شي شعيب وحافظاه وعارفاه، عارفه شكون صحابو وعارفه شكون عدوه وعارفه الناس اللي وعارفه كلشي. انا الحكم طبق على الاغتصاب، حيت هي اللي كيشيروا على بنادم بها، اما شي حاجة اخرى je pense كتكون قل. شوف ماشي مشكل يتعاطفوا مع صاحبهم، ماشي مشكل يتعاطفوا مع ولد بلادهم اللي انا راني بنت بلادهم. sinon ما طلعيش، sinon غنبقى نخليها طرف واحد، راك طلعتي. انا هي المضروره، انا اللي كليت الدق، ولكن النفس ديالي هي اللي مخلياني ساكته وصابره. وهذا زعما بكل صراحة ما نكذبش، يا ريت تكون عرفت هذا الشيء قبل طلقوا بالتراضي. نقول لك اخويا سمع وطلبته وقلت لي سير اخويا قلب على شي فقيه، خلي الناس يتدخلوا. وسعيد يعني شحال مرة حاول يتدخل، حاول يتدخل سعيد، ما مرة ما جوج. الحق انا الحق غنقولوا ماشي غنكرو، ولكن سعيد ما كيخوش ليه القانون انه يجبد سميتي. لا ما يخوش ليه القانون انه يجبد ام ويكذب على ام ويهين ام، وانا غنتابعو قضائيا سعيد. انا ما غنسكتش. شوفي غنقول لا، شوف نقول لك، انا تحد ما رحمني. لا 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 لا، انا تحد ما رحمني، انا تحد ما رحمني. اسمعيني مزيان، اسمعي دابا باش نقول لك واحد القضيه. دابا انت كتقول لك واحد النقطه، ولكن انسانه تعرضت للضغوطات كاملين مع جوز مع راجل نرجسي 100%. OK. عشت واحد المشاكل اللي ما نقدرش نقولها لكم، وما اصلا ما نقدرش نعاودها لكم. لا لا ما تقوليش، خليني نكمل. plus انني راه مصباح وانا نخليك تكملي. باش حيت plus انني لا plus انني جيت لبلاد الغربه، جيت لبلاد عرفتي شنو؟ انا راه باز ليا، انا راه خاصني نتزار. تخيل عرفتي البيلات، ال insurance، الطوموبيل، الكرا، كلشي مني، كلشي فيا، والمشاكل ها والمحكمه. عندك صحابك شي واحد كيعاوني في الكرا ولا شي واحد هاز عليا ولا راسي، ونتحدى واحد يطلع ويقول لي عاونتك. بلاتي دابا السؤال ديالي عاوتاني، حيت باش نختم بها الكلام ديالي معاه. دابا السؤال، واش انت دابا في الداخل ديالك واش كتظني غادي au moins بعدا تصلحوا داكشي اللي بيناتكم، ياك؟ واش تصلحوا شي حد ولا داكشي غادي غيزيد يغرق؟ نقول لك واحد الحاجه، شوف نقول لك، انا منين كنا كانوا المحامين ديالي درنا واحد جمعنا قبل من الجلسه، عطوني فكرة على شنو غيوقع، وما نكذبش عليك جاني بحال انهيار اعصابي، وقلت لهم لا انا ضد، انا ماشي مع هذا الشيء. لقيت خيار من ضمن الخيارات اللي عطاوني، وكتبت رسالة، راه القاضي خدا الرسالة ديالي، راه عطاوها للقاضي. نقول لك واحد القضية، غنقول لك واحد القضية وغتقولي الله اعلم، شي اقسم لك بالله. هاد القصة يلا كانوا كيبارطاجيو ما عرفت والو. والبارح فاش تواصل معايا السيد وطلع ال live وداك الشيء، هاد الصباح هذا صليت، اقسم لك بالله عندي احساس والله اعلم، انا ماشي ديك اللعبة بنادم كيعرف ولا الله يعلم الغيب، عندي احساس اقسم لك بالله، وهذا هو على السبب علاش طلعت وطلعت حتى انت. عندي احساس بانه نهار 4 في الشهر، نهار 4 في الشهر غادي تسد هذا المشكل وغتصفى القلوب، وهو ما غيكملش ذاك الحكم ديالو ديال 11 عام، ما غياخذش 11 عام، وغادي تصفى القلوب، غادي ما غيضروش مادام استعملوا شي الفاظ كبار اللي فيهم اغتصاب باش حتى ما تضريش، وان شاء الله بلاتي غادي يكون حل. ولكن اقسم لك بالله انا فهمتي باش نهضر معاك باش تقوليش العالم كله ضدي، حيت حنا ما عارفينش شنو واقع. ها هو الغربة والناس كيهضروا مع من والا، وهاد الميريكان معروفة ملي كتوصل المشكل ديال المراة والراجل ديما تيبغيو يدفعوا المراة ديك الجهنم اللي حنا الثقافة والتقاليد ديالنا حنا ديما كنحشموا على الطعام ديما، فهمتي؟ يطرى اللي طرا كتقول. ولكن دابا شوف الجزاء ديال الواحد يحشم على الطعام هو هذا اللي انا فيه دابا. عرفتي فين وليت دابا؟ هادشي كلشي حيت شحال وانا صابره وانا ساكته، بقيت صابره وساكته وحشمانه كنقول لا فاطمة الزهراء لا عيب، الواحد يراعي واحد يحشم. اشنو وقع؟ نجي كنشوف الاولى والاخرى، الاولى والاخرى، راه ربي كبير، كل واحد كياخذ الجزاء ديالو في الدنيا، وكل واحد غياخذ العقاب ديالو في الدنيا قبل الاخرة. سمعتي؟ و انا حاجة اللي ما عجبتنيش، علاش صحابو ينوضوا يشدوا الزوجة ديالو؟ بغيت اخويا تجمعوا ليه الفلوس، الله يكمل عليكم، جمعوا ليه، عاونوه، ما تجبدونيش انا، حيت نتوما ما كنتوش عايشين معايا، ما كتعرفونيش انا كيفاش دايرة، ما عرفتوش نتوما هاد الانسانة شنو كانت كتعيش، هاد الوليدات شنو كانوا كيعيشوا، هادشي حتى حد ما عارفو. وتا الوليدات، لان هذه اغلاط ديال الناس اللي بعض الاولاد ما خصهمش يكونوا ضحية ديال هاد المشاكل بكل صراحة. ودي راه شوف انت، هو عنده 3 ديال الضحايا، راه قلت لك عنده 3 ديال الدار، عمره ما صير عليهم. وهذاك اللي قال لك عنده الفلوس ديال الصير، لا بابا لا خويا، عندي ورقة من المحكمة خديتها في امتى خديتها؟ شهر 7 باش خديتها، شهر 7 اللي فات، ومشيت جبتها من المحكمة. علاش جبتها؟ جبتها باش ناخذ بها الحضانة ديال ولادي، جبتها حيت غنقدمها ان شاء الله شهر 2 غنقدمها في المحكمة، ان هذا الانسان هذا عنده 3 ديال الدراري عمره ما صير عليهم، وغناخذ. ودابا يلاه حنا هضرنا، لا قانون، يلاه قلنا الله زعما يعني الله يحنكم على بعض ويحنك، هو اللي في الحبس ماشي انت، ولكن انت يلاه كتقولي مازال غنزيد ندفع. لا فين غاد راه واش فهمتي 11 عام راه عام في الميريكان، راه كنت كنحب نزور المغاربة في الحبس. انا قلت لك هاد الورقه، انا قلت لك هاد الورقة جبتها معايا في شهر 7 حيت عارفه راسي غادي ندفعها في المحكمة، القضية ديال الحضانة. Non، من حقك الحضانة ومن حقك النفقه، هذا الشيء عطاه لك الله ماشي عطاه لك العبد. هادشي يا خويا شوف نقول لك، ولكن النفقة اسمع، الطريقة ديال 11 عام. اسمع، شي داك الانسان اللي كيقول لك حكا بغاتو على طمع، راجلي انا ما عندوش الفلوس. راجلي انا نهار جيت الميريكان عنده اكثر من 50 مليون ديال الكريدي في ال credit card، هادشي عارفاه. فاش من فلوس عند هذا الانسان هذا اللي كيقول لك كدوي على الفلوس؟ عارفه كلشي يا بابا. دابا انا بلاتي نحيد بعدا les commentaires. خصك تفهمي واحد القضيه، حنا بغينا نخرجوا. انا راه الحضانه، شوف انا شي باقل الاضرار. اسمع نقول لك بيتو، راه كله بالدلائل، ما كاينش كلمة طالعه بدون دليل، سمعتي؟ شوف، نقدروا نقولوا ان شاء الله غتكون شي حاجة اللي غترجع شوية المياه لمجاريها ويفرحوا، فهمتي؟ لا بلاتي، واحد الكلمه، واحد النقطة اخويا الله يرضي عليك، حيت انا قبل ما نحضروا في هذه الجلسة هذه، هي الجلسة ديال هذه الجلسة الاخرى، اول حاجة دوك الحلفاء. هذوك 12 واحد. هذوك 12 واحد اللي هما جاو، راه ماشي انا اللي جبتهم ولا المحكمة اللي جاتهم. لا لا لا، داكشي انا جاتني وحده خصني نمشي. لا. لا، هذه كيصيفطوها لك هما كيصيفطوها. لا ماشي هما، لا لا لا، ماشي هما، لا، المحامي ديالو هذا شعيب هو اللي طلب هذا القرار. ولا الله يهديك. اخويا الله يهديك، راه المحامي ديالو اللي طلبها. واسمعيني، وما دابا سمعي، ال jurors دابا في الميريكان، القانون ديال الميريكان اللي كتكون عندك الجنسية تتكون شي قضية تيبداو كيصيفطوا لعباد الله من بلايص بعاد، كتجيك هذيك الورقة كتمشي للمحكمة كتحضر لواحد القضية انت ما عارف عليها والو. كيريحوا دوك ال 12 كيبقاو يناقشوا يناقشوا، اش بان لك؟ انا بانت ليا راه هو مول la faute. الاخرى كتقول لي لا راه ما بانش. كيتفقوا، ملي كيتفقوا على ال verdict ديال guilty، ملي كيقول لك بان هذا السيد راه نيت نيت هذا الشيء راه بصح، تينطق الحكم. ولكن علاش كنقول لك انا كيبان لي واحد الباب فيه الضوء ان شاء الله، هو الحكم ماشي final، يعني ماشي هذا الحكم، راه مازال المحكمة عندكم في شهر 4. يعني القانونيين هنا في امريكا ملي كيكون ال final. لا، انا ما بقيتش عندي محكمه، انا ساليت المحكمه، انا ما بقاش. هو عنده المحكمة في je pense في افريل، في 7 في شهر 4. قال لي بالحكم. لك شوف نقول لك، الله يسهل عليه، الله يسهل على كل واحد، والله يفرج على كل مسلم. اللهم امين. الله يفرج على كل مسلم. غير الحاجة اللي غادي نقول، انا ما مسامحاش لا اليوم ولا حتى غدا امام الله في الناس اللي كتجبدني. غادي نقول لهم حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. اللي غلط في حقك غيحاسبوا الله. الناس اخويا، عمرك ما تحكم على المراة والراجل هما وسط الدار، راه حتى حد ما عايش معانا، راه حتى حد ما عايش معانا. دابا باش نقول لك واحد القضيه، دابا حنا كنهضروا على الحياة ديال واحد الشخص، دابا نساي ليا بنادم. دابا الناس علاش تعاطفوا؟ هما كيقول شي تيكون كنتي هو صيفطك ب 11 عام، غادي نطلع انا وغادي نقول واحد المغربي صيفط مرته 11 عام. خصك تفهمي، هو غاع ديك ال 11 عام علاش كنهضروا، راه ما كنهضروش عليك انت كشخصه ولا هو. لا لا، انا اللي معنية بالامر، دويتو عليا انا كشخص. ما فهمتيش، ما تقوليش. انا دابا اسمعي بلاتي نشرح، انا باش انا ما تقوليش نتوما، انا ما كنتمي حتى شي واحد، عنصر محايد. اليوم قصتك، غدا قصة ديال واحد اخر، ماشي نتوما. ما كنعرفش راجلك، ما عمرني تلاقيت معاه، ما كنعرفك شي، ما كنعرف حتى شي. انا كنعرف بان جوج المغاربه، فهمتي، جوج المغاربة في ولاية ديال فيرجينيا اللي الا قدر ندخل بخيط بيض، داكشي علاش التجؤوا لي الناس، ماشي باش فهمتي نطيح منك انت ونهزوها. لا، انا ما حاضرش معاكم. لا، ولكن شوف نقول لك. ما انا هضرت في النقد، بالعكس، حتى الا بغيتي تطلعي وقلت لك واش في مصلحتك تطلعي. يعني انا راه ماشي كنجر لهادو، ما ساكنش معاكم، وحتى انا مجوج وعارف الزواج كي داير وطلقنا وما طلق، هادشي كله راه ما ديتوش. راه كيطراو مشاكل وكيطرا الفلوس بيناتهم. نقول لك واحد الحاجة باش كنقول لك، يعني انا حيت واحد la partie من الكلام ديالك عندها علاقة بالفلوس، يعني ما كيصرفش، ما كيديرش، انا بلاتي، هذا عبد المذنب هذا راه كانت عندي دار، راني من الزواج ديالي تمشيت 200 مليون اللي خليت على قبل ولادي، ومشيت وهزيت باليستي وخرجت. يعني ملي تنهضر معاك كنبغي نشوف ما وراء داك الشيء، فهمتي، ما وراء داك الشيء. يعني كل بنادم كيدير. انا كنقول لك الماتش كبر، OK، ولكن عندنا واحد السيد مغربي اللي دابا عطاوه 11 عام ديال الحبس، OK، هادشي هذا هو اللي كيهم. انا ما كيهمنيش انت تبرئي نفسك، لانه حاليا ما كنعرفك، ما كاينش. لك انا نهضروا عليه هو، حيت انا هو ماشي غنبرأ نفسي، انا ماشي غنبرأ نفسي، انا كنقول الحق. انا قلت لك كنقول الحق. انا كنقول هذا الانسان هذا اللي الناس كيقولوا مسكين وهذا، لا لا خويا، هذه هضره خاويه. ولكن هو راه خدا 11 عام، راه دابا راه عليهم غيقولوا. ودابا انت واحد كيكون مسخوط الوالدين وكيقول لك ومات مسكين الله يغفر ليه، واحد ناري فلان هو كان قبيح ولكن 11 عام بزاف. هادشي اللي بغيت نقول لك. حنا شوف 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 اللي بغيت نقول لك، ما نقول لك لا انا ولا عائلتي كاملة ولا عائلتي كل شيء، حتى حد ما بغى هذا الشيء يوقع، وكل شيء تاسف واللي سمع.